السلام عليكم ومرحبا متابعي الكرام، معكم اخوكم محسن العبادي من قناه العبقري. المهم يا اصدقائي، لقد قمت بتغيير اسم اختراعات النشر الى اسم العبقري. في هذا الفيديو الذي سوف نتعلم ونتطرق عن طريقه صنع جرس احترافي فقط بادوات بسيطه جدا يا اصدقائي. هذا الجرس فهو مكون فقط بادوات بسيطه، يمكنك ان تقوم بتشغيله في عدة اختيارات. يعني الرأي فهو يبقى إليك، ما عليك أن تشاهد هذا الفيديو من الأول حتى الأخير لكي تتعلم كيف يمكنك أن تصنع هذا الجرس بنفسك. إذا كنت جديدا معنا في القناة لا تنسى الاشتراك معنا في القناة، ولا تنسى تفعيل خدمة الجرس حتى لكي توصل لكل ما هو جديد وحصل في قناتنا، ولا تنسى دعمي باللايك. المهم يا أصدقائي، خلينا مع هذا الفيديو حتى لا نطيل عليكم بالشرح.